السلام عليكم ورحمة الله، مساكم الله بالخير. هواي تجيني استفسارات شلون بديت بالصين، مو بجيت بالدال، بديت. شلون بديت بالصين؟ اليوم راح اسولف لكم، احاول اختصر. طبعا اول شيء انا كنت بالعراق جالس بمحلي، كان عندي واحد محل ابيع بيه ديكور واصباغ وشيء. كانت وضعيتي تعبانة وعندي مشاكل يعني نفسيا، مشاكل عائلية، فكان عندي نفسيا تعبان ولسه كنت طالع من مشكلة وخسارة وكذا، فجالس يعني والحمد لله وشكرا على كل حال. فاجى مر من عندي واحد من اقاربي، خالي الله يذكره بالخير، فقال لي ليش ما تروح للصين شهر يعني تغير جو، سياحه شيء، لان الصين مو مثل باقي الدول. انا رحت سابقا اروح سوريا كنت اجيب بضاعه، اروح لايران اجيب بضاعه، فقال لي ليش ما تروح للصين؟ قلت له صراحه ما مقتنع بالموضوع، وقلت له ما عندي يعني حتى الاجور اللي اجيبيها ما عندي. فقال لي انا راح يعني اسوي لك الفيزا والدعوه وانت كمل الموضوع. قلت له ماكو مشكله. المهم سويت انا النوب، رحت يعني صارت الفكره براسي صراحه، فرحت الاخوي اخذت من عنده قسم، رحت الاصدقائي هم عندي قسم واني عندي قسم. اكثر شيء المبلغ اللي اخذته مال السفر من اخويا، لان ما عندي صفر فكنت لسه طالع من خساره. يعني سابقا سولفت لكم مراحل الخساره اللي خسرتها، يعني اكثر من مره خسرت. المهم فقال لي يعني خلى الفكره براسي، بقيت انا افكر صراحه، صارت الفكره براسي، فنويت انه انا اسافر. جيت والله بقيت الموضوع طول تقريبا 5 اشهر 6 اشهر، يلا قدر يسوي لي الدعوه الفيزا. يعني الصين من مو نفس باقي الدول، ما تدخل لها الا بدعوه، يعني لازم شركه تدعيك وتاخذ الدعوه، انت تروح للسفاره، السفاره تنطيك فيزا. الصين لازم بهالطريقه تدخل لها، ما عندها طريقه ثانيه، يعني مو مثل باقي الدول قبل تحصل فيزا وتجي، لا الصين دعوه وبعدين فيزا، مرات يعطوك دعوه والسفاره ما تقبل تعطيك فيزا. المهم انا جيت توكلت بالله سبحانه وتعالى، جمعت الفلوس، جت الدعوه، اجيت للصين. اول ما دخلت للصين اشتغلت براتب بالشهر $300 تقريبا. بس انا يعني بفضل الله سبحانه وتعالى عقليتي مفتوحه، ما احب اشتغل بشيء واحد. فاشتغلت مع خالي ارتب حسابات كذا. خالي كان يشتغل بس بالمواد الانشائيه، يعني هو خبير صراحه بالمواد الانشائيه، صار له 20 سنه تقريبا، كلش قديم. يعني من كانت الناس، شو اقول لك، يعني من كانت الناس قليل تجي للصين، هم من الشركات القدامى، خوالي بيت محمد عريبي، فكانوا قديمين كلش بالصين، فيشتغلون بالمواد الانشائيه فقط. فاشتغلت يمكن شيء، حتى ما كملت شهر، يمكن شيء 15 يوم هيك شيء اعتقد حسب ما اتذكر. فكنت اطلع للسوق اشوف حقائب، اشوف ملابس، اشوف هواي بضاعه حلوه. فقمت اني بعد اتحرك، يعني اتحرك. المهم فجت ببالي انه اشوف بضاعه واشحن لاصدقائي، اول شيء ابدي به. فطرحت الموضوع على اخوي الاكبر من عندي، قلت له اكو حقائب وهيك. اخويا شاف اصدقائه، المهم شاركنا كل احنا باول وجبه. بهالاثناء انا خلال 15 يوم قمت اشتغل ويا خالي، وبنفس الوقت استيقظ صباحا يعني ب8 الصبح تقريبا 7 الصبح، اطلع للسوق اشوف شنو البضاعه شنو. قمت بديت اصور واخلي بالفيسبوك مالتي الشخصي، ما كان عندي لا بيج ولا اي شيء، اصور واخلي بالفيسبوك مالتي الشخصي. فبدت الناس يعني هاي شنو وليش تصور وما ادري شنو، اشكال الكلام يعني، تعليقات اشكال. بس الحلو انه انت من تبدي بالفيس الشخصي مالتك، اكثر الناس هم اقربائك واصدقائك، فدائما انت تحصل دعم من اصدقائك واقربائك. فالحلو انه قمت انشر بضاعه، فتقولوا لي هاي ياسر حلوه، هاي سعرها رخيصه. اول ما بديت انشر بضاعه مع سعرها، يعني انا انعرفت بهذا الشيء. هاي سنه احكي لكم سنه 2013 انا بديت بالبيج مالتي وبديت بالشغل. 2011 انا فتحت الشركه، بس كان الشغل يعني مو بالطريق الصحيح، كنت ما اعرف، مره اروح هيجي مره اشتغل بهيك بضاعه، مره اشتغل حسب الطلب، مره اوفر بضاعه. بس 2013 انه خليت مثل ما يقولوا خليت النقاط على الحروف. 2013 ركزت على هذا العمل، فمن ركزت عليه بدا يصعد شويه. المهم فبديت انه شنو، اني بديت شويه ارتب بالموضوع. اول اوردر واول بضاعه اشتريتها هي حقائب نسائيه، انا واصدقائي واخوتي، وشحنتها. طبعا قمت شويه على الفيس، واول زبون حصلته من الفيسبوك اللي هو غريب، كان من غير محافظه، اشترى من عندي مفاقس مال بيض. لحد الان الشخص يتابعني، وحتى هو يقول لي انا اول واحد اشتريت من عندك سنه 2013، اشترى من عندي مفاقس مال بيض. صراحه انا كان دائما انه متعلم هاي الشغله من جدي الله يرحمه محمد عريبي، انه احنا نبيع رخيص بس نبيع هواي، عرفت شلون؟
يعني على مود نتميز بهالشغله. تعرفون اللي يجي يستورد من الصين لازم اكو فرق قوي، اذا فرق قليل يقول لك انا ليش اشتري من الصين؟ اشتري وادفع فلوس وانتظر مده طويله، فشي يسوي؟ دائما انت لازم من تستورد من الصين وتنتظر شهرين او اكثر، لازم الشغله تكون بها فائده. المهم فقمت اني اصور اول واحد، اني يعني الاول بالصين صراحه، والاول حتى بالعراق بوقتها، بعدين انعرفت بغير دول، انه اول واحد انشر البضاعه واكتب سعرها. وحتى كانوا الناس يسالوني ياسر هاي بيش عليك؟ ايش قد تربح؟ شفت اقول لهم من 5% الى 10% اربح. يعني صريح كلش، هاي البضاعه هالقد. مرات حتى اقول هاي البضاعه بالمصنع، مرات اصور بث مباشر كنت بالمصانع، بيش اقول له بالمصنع بيش؟ يقول لي بدولار، اقول لهم عيني بدولار و10 سنت مثلا مباشر رسم، او مثلا اقول لهم دولار 1 سنت، دولار وكذا، هيك اشتغل كله على المباشر. فانعرفت بالصين، انكرهت كلش، هواي شركات كانت تكرهني، خصوصا شركات الشحن، يقولوا لي انت فضحت الاسعار. يعني احنا كنا نجيب البضاعه ونبيع براحتنا، انت فضحت الاسعار. بس هم ما يعرفون انه هو الرزق على الله سبحانه وتعالى. يعني هسه من تدخل للسوق كل الناس تبيع طماطه صحيح، ليش هذا يبيع اكثر من هذا؟ ومرات واحد غالي وواحد رخيص، ليش الغالي يبيع اكثر من الرخيص مرات؟ ليش؟ رزق الله سبحانه وتعالى. فمو صحيح هاي مال انت فضحت الاسعار وانت ما ادري شنو. المهم بديت اني شويه شويه، تعرفت على وحده بنيه كانت تبيع حقائب وساعدتني. كانت البنيه كلش ذكيه، فعلمتني هواي اسرار بالتجاره، علمتني شلون اشتري، علمتني شلون استخدم التطبيقات الصينيه، شلون اراسل المصانع، شلون يعني احكي وياهم بالصيني، علمتني بعض اللغات الصينيه. طبعا انا كنت ما احكي ولا صيني ولا انجليزي ولا شيء، شويه عندي انجليزي يعني هاي من المدرسه متعلمها، هواري وهاو ماتش هاو ماني ما ادري شنو، هاي الكلمات الدلاليه. انا مخلص طبعا ثالث متوسط تخرجت ودخلت صناعه قسم الكترونيك، وما كملت الدراسه لان كان العمل كلش صعب، فما قدرت اكمل دراسه. المهم فشويه شويه بعدين انا اشتغل بجهد، اعوذ بالله من كلمه ثانيه. يعني شنو بجهد؟ يعني بذاك الوقت ما كنت يعني استيقظ صباحا بال10 ب11، لا، من ال7:30 مثلا ب8 الصبح اني اطلع للسوق، ما عندي ولا زبون ولا عمل ولا شيء، ابقى افتر هاي بيش واصورها وانزلها بالفيس، هاي بيش واصورها، لحد ما شويه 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 جاني واحد زبون من اصدقائي القدامى من البصره، حسان من البصره، تحياتي كلش له. الشخص هذا اشترى من عندي اول اوردر، وكان اوردر كبير وكلش فادني ونفعني، وقدرت من عنده ادفع حتى مصاريف الاقامه، بس زعل علي وبعدين وخسرته للاسف. انا كلش عزيز علي واحبه، بس صار سوء تفاهم، بس حاولت اوضح له بس ما سامحني، وان شاء الله يسامحني. استاذ حسان تحيه له، قرب بالبصره، قرب مستشفى الموانئ، من الزبائن القدامى اللي عندي. فبديت اشتغل شويه شويه واشتغل بجهد. شوف اي شغله انت من تشتغل بجهد تخلي بيها طاقتك ووقتك تنجح. اي شغله انا سولفت لكم سابقا شلون هذا الصيني كان يشتغل بالنفايات وشلون تطور وشلون وصل. اي شغله حداد، نجار، كناس، يعني تنظف، فراش، موظف، اي شغله من تبدع بيها توصل. ليش؟ اول شيء انت لازم تحب الشغله وتخلي كل طاقتك وكل وقتك بيها. المهم شويه شويه بدات الناس تعرفني بالفيس، يعني استمريت يمكن صراحه اول سنه او سنه ونص، يمكن السنه ونص هاي كلها يمكن عندي 4 أو 5 زبائن. كلش صعبه، تعرفون كلش صعبه، يعني الاكل صعب، العيشه صعبه، كلش صعب. بس الحمد لله والشكر انا ايجار كنت ما ادفع، كنت ساكن مع خالي ببيت خالي عنده هنا بيت، فساكن معه واكل معه، فالاكل والسكن طالع، فاني ما عندي مشكله، عندي زبائن ما عندي زبائن ماكو مشكله. طبعا لهنا اني ما عندي اقامه، يخلص الشهر اروح اجدد من دائره الاقامه، يعطوني شهر ثاني، بقيت شهرين، خلصت هاي الشهرين. بس هاي الشهرين اني محرك حركه قويه كلش، خلصت هاي الشهرين رجعت للعراق. من رجعت للعراق سويت جوله، سافرت على المحافظات، افتريت على الاصدقاء، طبعت كارتات، قلت لهم اني بالصين واني كذا واني كذا، صرفت حكي هواي افتريت عليهم. حصلت يمكن 1 زبون او 2 زبائن فقط بهاي الفتره كلها، وبعدين رجعت للصين. بعد ما رجعت للصين مره ثانيه فيزا زت خالي سوالي اياها، فيزا زت يعني سواني عضو بالشركه مالته، فمن سواني عضو بالشركه مالته ارتاحت من موضوع الاقامه، فبقيت وياه وانا بنفس الوقت اشتغل شغله ثانيه لحد شويه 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 تقريبا 4 أشهر أو 5 أشهر راسا انا مباشره انفصلت من عنده وبديت عملي. اول ما بديت عملي شغلت واحد موظف، وبديت شويه شويه ويا الموظف اجيب بضاعه، اصور. اكثر شيء كنت اشتغل انه كل شيء اصور، يعني من تجون هسه بالفيسبوك ترجع على 2014 راح تلقى انا شلون كنت اشتغل،
راح تشوف اللي كنت اشتغله سابقا على اللي كنت اشتغله هسه شويه اختلف. شنو اختلف؟ قبل كنت اصور يعني مثل ما نقول هنا عامي شامي، يعني تصور وشوف البضاعه حسب الشخص اللي يريدها. هسه قمت لا، شو اسوي؟ هسه قمت طورت من العمل، اخذت واحد مستودع كبير وجبت بضاعه، قمت انا اشوف البضاعه الحلوه الجديده اشتريها واخلي البضاعه بالمستودع مالتي وافتح بث مباشر وابيع. وبنفس الوقت هسه حاليا اخلي الموظفين، اكو بعض المدن ما اقدر اوصلها، فادز الموظفين الصينيين يروحون هم يشوفون شنو البضاعه الجديده، مرات مباشره يسوون بث بالفيس، مرات ينشرون البضاعه. السر بالعمل انه انت دائما تخلي ايدك بالعمل وما تستسلم، هاي اول شغله. الشغله الثانيه، طبعا انا اختصرت لكم الموضوع كلش كان مطول. الشغله الثانيه انه انت لازم تقتصد. شلون تقتصد؟ يعني انا هنا مثلا اذا اريد اكل الاكل العربي خلينا نقول ب 25 دولار ب 50 دولار الوجبه، تمام؟ من 25 الى 50 دولار، بينما الاكل الصيني ب 1 دولار ب 3 دولار. فانا كنت اكل الاكل الصيني، طبعا الاكل الصيني حلال، يعني في مطاعم عندنا حلال، بس الاكل الصيني اكيد مو بلذة الطعام العربي، عرفت شلون؟ بس انت من جايب دوله غريبه، انت تحصل لك باليوم مثلا خلينا نقول 50 دولار وتاكل ب 50 دولار، انت تشتغل لك فتره وبعدين يفشل مشروعك وترجع، صحيح؟ بس انت لنفرض بدك تحصل 50 دولار وده تاكل ب5 دولارات، فباليوم يزيد عندك 45 دولار، كبيره صحيح؟ تقتصد، لازم تقتصد. يعني بعدين مثلا شويه من طلعت من خالي ردت ادور سكن. السكن بمدينتنا هنا غالي، لان مدينه تجاريه، مركز تجاري، فش تسوي؟ مضطر ان تروح مكان بعيد. المكان البعيد اللي رحت له يبعد تقريبا شي 20 كيلو متر، اعتقد 20 كيلو متر او اقل شويه، واشتريت دراجه كهربائيه. يعني استغفر الله، مو اشتريت، يعني واحد اعطاني دراجه كهربائيه قال لي انا ما استخدمها، فقمت استخدم الدراجه الكهربائيه مالتي اروح واجيبيها. فهذه كلها تنحسب. يعني انت جاي تبني مشروع، اذا تبني مشروعك بناء صحيح وتقتصد توصل. اذا انت لا والله المصاريف كلها تصرفها على تاخذ لك تاكسي تروح وتجي، والله اليوم حاره، والله اليوم بارده، انا خلنا اروح بتاكسي، شويه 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 ما تقدر توصل او تصعد بصوره بطيئه جدا. طبعا انا ما اقول لكم صعدت بس يعني بايدي وبقوتي، لا، اكيد هو توفيق من الله سبحانه وتعالى، وهواي حصلت مساعده من اشخاص صينيين، حصلت مساعده من اخوتي، حصلت مساعده من خوالي، من اصدقائي، من كل شيء حصلت مساعده. بس انت الناس شو وقت تساعدك؟ من تشوفك انت قوي وجاي تشتغل وعندك امكانيات، الناس تبدي تساعدك. يعني واحد مثلا اعطاني دراجه كهربائيه قال لي هاي خليها يمك دراجه كهربائيه، يجوز هي رخيصه ما لها قيمه، بس انا عندي بذاك الوقت لها قيمه، لان اذا اروح واجيب تاكسي كلش هواي، التاكسي غالي، التاكسي تقريبا باليوم تاخذ لك بال 15 دولار، واذا تروح وتجي بالباص، الباص يوديك بمكان ثاني وتجي مشي. فالدراجه الكهربائيه كانت جدا خدمتني، مع العلم كان البرد كلش قوي، يعني من اقود بالدراجه هاي اصابيعي ما احس بيها، ومكان بعيد ومطر وهاي، ما كنت استيقظ واقول اليوم مطر ما اروح للعمل، اليوم برد ما اروح للعمل، لا، ما كان عندي شيء. برد البس كيس براسي، الصينيين اعطوني واحد كيس براسي البسه على مود لا يأذيني المي واروح، الحمد لله والشكر. ومرات انقلب بالدراجه زلق شيء هاي، بس ما تستسلم. فالسر مو بياسر شلون وصل، انت تقدر تصير احسن من عندي واحسن من عندي. انا وصلت الشيء لا شيء، يعني كل اللي عندي شركه الحمد لله والشكر ومعروفه وخير من الله الحمد لله والشكر. واخر شيء طبعا صارت عندي هواي مشاكل وهواي ناس ساعدوني، اخر واحد ساعدني هو استاذ عودة الدراجي شريكي ببغداد، وساعدني بوقت انه انا وصلت الشركه رادت تتعزل، يعني خلاص من صارت الفتره مال الفيروس، غرامات وفلوس وحساباتنا البنكيه انقفلت هنا، فصار عندنا يعني سبات كل شيء، لا شغل ولا عمل ولا اي شيء. فاخر شيء لو ما استاذ عودة الدراجي ساعدني كان السنه راحت الشركه. بس انا بالنسبه لي يعني صراحه بيني وبين نفسي اقول حتى لو لا سمح الله راحت هاي الشركه، انا مستعد ثاني يوم اروح اشتغل عامل، عند صيني، عند عربي، عند اي واحد، اشتغل طباخ، اشتغل بمطعم، اشتغل منظف، ما عندي مشكله. ليش؟ الحياه لازم هيك، لازم انت ما تستسلم وتستمر. اذا تستمر تتوفق بحياتك، ما تستمر ما تتوفق. ولازم تقتصد، يعني بالبدايه اقتصد. انا هسه مرات اكل عربي مرات اكل صيني، الحمد لله وشكر، خير من الله، شغل زين. بس قبل لا، كان الوقت لازم واحد يقتصد. هسه عندي سياره، قبل كانت عندي دراجه، عرفت شلون؟ لازم واحد يقتصد. الطفل راح يوقع. والى هنا تنتهي جزء من القصه. ودائما خلوا بالكم انت لازم تركز بعملك. كل واحد يقدر يوصل لاعلى المراتب، اعلى المراتب تقدر توصلها بالتوفيق من الله سبحانه وتعالى وبالجهد، ما تستسلم. والسلام عليكم ورحمه الله. راح يصير وقت الفطور، مع السلامه.